السلام عليكم تلاميذي الاعزاء. ان شاء الله اليوم غادي نشوفوا تصحيح ديال الامتحان التجريبي رقم 3. دونك الجزء ديال الكيمياء اللي مقسم لجزئين. في الجزء الاول غادي نشوفوا حمض ساليسيك، والجزء الثاني غنشوفوا دراسه ديال واحد العمود نيكل كادميوم. مزيان. دونك بالنسبه للجزء الاول ديال الحمض ساليسيك، دونك الصيغه الكيميائيه ديالو هي C7H6O3، عبارة عن مادة فعالة تستعمل كمطهر مهدئ الآلام، كما يدخل تحضير بعض الأدوية التي تباع في الصيدليات على شكل أقراص. مزيان. عطاوني الكتلة المولية ديالو، عطاوني الموصليات المولية الإيونية، مزيان، وعطاني الموصلية ديالو والتركيز المولي. دونك هادو كلهم معطيات غادي تلقاوهم في الامتحان اللي كاين في صندوق الوصف، راني خليته لكم باش تيليشارجيو. مزيان. دونك السؤال الأول كان مطلوب مني تعطوني المعادلة ديال التفاعل. التفاعل ديال الحمض مع الماء. سؤال كلاسيكي، دونك غادي تلقاوه بزاف. دونك الحمض الصيغة ديالو، دونك عندي المزدوجة ديال الحمض عندي قلنا C7H6O3، والقاعدة ديالو بيان سور القاعدة كنا كنحيدو تبادل ديال البروتونات، يعني في حمض القاعدة غنحيدو واحد H بلس وغتبقى ليا C7H5O3 موان. مزيان. دونك هادي هي المزدوجة اللي عندي. وبالنسبة للماء راه كلشي كيعرف أن الماء المزدوجة ديالو اللي غادي نخدمو بها، الماء راه عبارة عن أنفوليت، ولكن هنايا غيلعب الدور ديال القاعدة. دونك مغيكونش هو الحمض، غيلعب الدور ديال القاعدة، وبالتالي غنحطو هنايا H2، والحمض ديالو اللي غادي يكون هو H3O+. دونك هادي المزدوجة ديال الماء اللي غنخدمو به هنايا، لأن كما قلت تفاعل الحمض مع الماء يعني هو حمض، اوتوماتيكمون الماء غادي يكون لعب الدور ديال القاعدة. مزيان. إذا غادي نجي نحط مباشرة المعادلة ديالي. التفاعل ديال الحمض هو C7H6O3، بيان سور خصو يكون أكو، منساوش لينا هاد القضية هادي، مع الماء H2O ليكيد. مزيان. كيعطيني القاعدة ديال الحمض اللي هي C7H5O3 موان أكو، زائد الحمض ديال الماء اللي هو H3O+ أكو. دونك هادي هي المعادلة ديالي ما بين الحمض والقاعدة. دونك ساهلة، مخصناش نزقلوها مع الامتحان الوطني. ندوز السؤال الموالي. السؤال الموالي قالك أنشئ جدول الوصفي ديال تطور المجموعة. دونك 2 الجدول الوصفي. دونك الله يرضي عليكم الجدول الوصفي نحاولو نحترمو الصيغة ديالو كاملة، نرسموها لاباس. دونك ترسمو كامل. دونك هنا قلنا الجدول الوصفي خصو يترسم كامل. دونك الحالة الأولى غنديرو فيها المعادلة، ثاني كميات المادة، هنا الثالثة والرابعة والخامسة الحالات اللي عندنا.
دونك هنا المعادلة ديالي كنكتبها سي 7 اش 6 و 3 اكو زائد اش 2 ليكيد تعطيني سي 7 اش 5 او 3 موان اكو زائد اش 3 او بلس اكو. دونك هنا كميات المادة بالمول. هنا التقدم من الحالة إلى المعادلة. دونك الماء راه كيف كنعرفو هو وفير. هنايا عندك الحق تكتب اما السي في اما تكتب كمية المادة بصفة عامة. مزيان. دونك التقدم عندنا صفر وعندنا اكس وعندنا اكس إكيليبر و اكس فينال بالنسبة بصفة عامة. دونك من الحالة البدئية، حالة وسطية وحالة نهائية. دونك كما قلنا هنايا عندي الحق نكتب كمية المادة ديالو، كما عندي الحق نكتب السي في. دونك حنا نكتبو السي في. هنايا السي في ناقص اكس وهنايا السي في ناقص اكس فينال. هنا وفير. هنا ما كانوش عندي في الحالة البدئية دونك كمية المادة كانت صفر صفر. هنا بما أن ما عندهمش معاملات دونك غادي يخرج لي اكس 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 فينال اكس فينال. وهكذا كنكون صايب الجدول الوصفي ديالي كامل مضبوط باش ناخد النقطة ديالي كاملة مكمولة ما ناقصاني فيها حتى شي حاجة. مزيان. دونك دابا من بعد غنمشيو نشوفو السؤال رقم 3. دونك 3 طلبوا مني انني نبين تعبير لنسبة التقدم كي تكتب على الشكل التالي. دونك تعبير طو. دونك طو كتساوي سيغما على سي في لامدا ديال اش 3 او بلس لامدا ديال سي 3 اش 5 او 3 موان. دونك كيفاش حنا غادي نوصلو لهاد التعبير هذا؟ دونك ساهل تبع معايا. اولا غنطلقو مناش من القاعده ديالنا ديال طو. دونك كلنا كنعرفو نعلمو ان طو اش كتساوي هي اكس فينال على اكس ماكس. دونك اكس فينال غادي نجبدوها من الجدول الوصفي هي عندنا، و اكس ماكس راه هي من المعطيات اللي هي سي في. مزيان. دونك مع اكس فينال اش كتساوي عندنا وهي عبارة عن اش كميات مادة. دونك هنايا هي التركيز، وكيف كنعرفو هنا راه اكس فينال اللي عندي ديال سي 3 اس 5 او 3 موان راه نفسها اش 3 او بلس. وحنا كنقدروا نجبدو المعلومات بزاف مناش من اش 3 او بلس. دونك غنعوض هي التركيز ديال اش 3 او بلس نضربها فاش في في. مزيان. و اكس ماكس كتساوي سي في في. دونك انا عندي هادو بجوج. دابا المشكل اللي عندي انا ما عنديش سميتو التركيز ديال اش 3 او بلس، هما اصلا ما بغاوش بدلالات التركيز اش 3 بلس، بغاو بدلالات ناخدها بالموصليه. دونك كنا غادي تذكروا معايا العلاقه ديال الموصليه اللي درناها في الاولى باك ودرناها حتى في دوزيام باك في الكيمياء. دونك العلاقه ديالي شنو كتقول لي بالنسبه لسيغما؟ دونك عندي الموصليه كتساوي مجموع ديال هذه التراكيز ديال العنصر الكيميائي مضروب في الموصليه الموليه الايونيه ديالو. مزيان. دونك انا الا طبقت على هذه المعادله اللي عندي دابا اللي كنشوفوا هذه المعادله هذه، يعني ان التركيز مزيان ديال سي 7 اش 5 او 3 موان نضرب في لامدا ديالو، يعني سي 7 اش 5 او 3 موان زائد التركيز ديال اش 3 او بلس نضرب في لامدا ديال اش 3 او بلس. مزيان.
دونك شنو قلنا قبيله من الجدول الوصفي؟ حاسب الجدول الوصفي. راه عندي كمية المادة ديال أسترو بلس هي كمية المادة ديال سي 7 أ 5 أو 3 موان، يعني عندهم نفس التركيز، يعني أن H 3 أو بلس تساوي H سي 3 سي 7 باردون H 5 أو 3 موان. دونك هادو راهم متساويين وكيساويو شنو قلنا إكس فينال على في، يعني تركيزها كيساوي كمية مادة على الحجم. واخا يعني هاد نفس التركيز، دونك غادي نعمل به، وبالتالي دابا شنو غتولي عندي؟ ان سيغما كتساوي تركيز ديال اش 3 او بلس عامل اش تركيز ديال اش 3 او بلس سميتو لاندا ديال اش 3 بلس زائد لاندا ديال سي 7 اش 5 و 3. ومن هو نمشيو نجبدو القيمة ديال التعبير ديال اش 3 او بلس. كانت هنا عندي عملية الضرب، غتولي عملية قسمة، يعني هادشي كامل اللي كنضرب وندير لطرف اخر باش نحصل على التعبير ديال اش 3 بلس، يعني الضرب غيولي قسمة، وبالتالي غتولي هادي سيغما على اش مجموع ديال الموصليات المولية الأيونية 3 بلس سي 7 اش 5 و 3 موان. مزيان، دونك غنشد هاد التعبير هذا ونعوضو فاش في طو. دونك عندنا قلنا طو كتساوي لينا اكس فينال على اكس ماكس اللي كتساوي قلنا التركيز ديال اش 3 او بلس في على سي في. غادي نختزلو في مع في بيان سور مغتبقاش عندي، دونك غتبقى لي غير التركيز ديال اش 3 او بلس اللي غنعوضو بهاد القيمة ديالو. دونك غنشدو هاد القيمة هادي وغنعوضها هنا، وبالتالي هنايا الطو شنو غتولي كتساوي ليا؟ هي سيغما على تركيز ديال لاندا ديال اش 3 او بلس سي 7 اش 5 او 3 موان، والكل مقسوم على اش على سي اللي غتعطيني طو كيف عطاوها ليا، لان عنده مقام نفس. غادي نجمع المقامات ديالي، غتولي عندي سيغما سي عامل لاندا اش 3 او بلس لاندا سي 7 اش 5 و 3 موان. دونك هذا هو التعبير ديال طو اللي بغاوه مني. مزيان، ثم قالك احسب قيمة طو وماذا تستنتج من بعد. دونك كنا باش نحسبو القيمة غادي نعوضو التطبيق هادي. دونك سيغما عطاوها ليا، تلقاهم في المعطيات ديال التمرين اللي غتلقاو في صندوق الوصف، 0.86 في 10 أس ناقص 2 سيمنس باغ متر. مزيان، والتركيز سي عطاوه ليا هو 1 في 10 أس ناقص 2 مول باغ لتر مضروبة في لاندا ديال اش 3 او بلس اللي كتساوي 35 مضروبة في 10 أس ناقص 3 زائد لاندا ديال سي 7 اش 5 او 3 موان اللي كتساوي 3.62 في 10 أس ناقص 3. دونك ملي غادي نحسبو هادي في الكالكول ديالنا نشوفو شحال عطينا. منساوش كالعادة انني نحول هادشي كامل نضربو في 10 أس ناقص 3 باش نحول مناش من المول باغ متر كوب المول باغ لتر اللي باش يتختزل ليا التركيز مع التركيز، دونك باش يبقى لي بدون وحدة. مزيان، دونك غادي نردو مع البال دائما 10 أس ناقص 3 باش كنحولو المتر مكعب لاش اللتر باش يقدر تختزل ليا السي
الوحدة ديالها مع الوحدة ديال الموصلية. دونك هاد 10 أس ناقص 3 منساوهاش، ضرورية. دونك أنا غادي نأطرها، مهمة هادي. علاش؟ المهم باش تبقاو عاقلين عليها. دونك عندي هنايا هادي باش بالمول بسيمنس باغ متر، ولتحت كاينين سيمنس متر كاري. سيمنس غيمشي مع السيمنس، والمتر هنا غتزاد على داك المتر كاري تولي متر كوب. دونك كنعرفو ان كل واحد متر كوب كيساوي 10 أس 3 لتر، يعني 1000 لتر. بما انها جات في المقام باش تطلع الفوق كتولي 10 أس ناقص 3. داكشي علاش كتولي عندنا 10 أس ناقص 3. دونك ردو معايا البال. ضرورية هادي ديال التحويل. وشحال من واحد كيتقولوا فيها في الامتحانات الوطنية انه كيكون خدام التمرين ديال الموصلية مزيان بشكل جيد، ولكن في التعبير العددي يعني باش يخرج لنا قيمة ما كينسى هاد 10 أس ناقص 3، وبالتالي كتكون النتيجة ديالو خطيرة. مزيان. دونك كنا كما قلنا غادي نحسبوها في الكالكول ونشوفو شحال غادي تعطينا. دونك خرجت ليا العملية 0.022. دونك 0.022، وهاد القيمة أصغر من 1، وبالتالي كنقولو أن التحول غير كلي. دونك أنا ساليت مع السؤال رقم 3. دابا نمشيو للسؤال رقم 4. دونك السؤال رقم 4 بغاو مني انني نجبد القيمه ديال بي اش. حنا كنا كنعرفوا القاعده ديالنا كلاسيكيه، يعني الا بغيت البي اش يعني غنمشي ندير ناقص لوغ ديال تركيز اش 3 او بلس. دونك هذا السؤال رقم 4 واحد، قيمه بي اش. دونك القاعده اش كتقول لنا؟ بي اش كيساوي ناقص لوغ ديال اش اش 3 او بلس، وتجبد القيمه ديال بي اش ديالك. دونك هنا عندي جوج طرق، سواء نخدمو بالطريقه اللي يلا خدمنا بها ديال انني نجبد كانت عندي القيمه ديال اش 3 بلس هي بالموصليه، او نستعمل القاعده اللي بسيطه ابسط منها بما انني حسبنا طو. دونك هنايا هاد القضيه على حسب الاسئله. دونك بما ان السؤال اللي قبل منه حسبنا طو، يعني يكفي انني نستغل العلاقه ديال ان طو كتساوي تركيز الاش 3 بلس على سي، وبالتالي ان تركيز الاش 3 بلس كيساوي طو في سي، ونخدم مباشره. الا كانوا شي اسئله في امتحانات اخرى باقي ما حسبتيش طو، اذا هنا غادي سواء غادي تاخذها من الموصليه اللي يلا حسبتي دابا. يلا شفنا دابا حسبنا الموصليه درات اش 3 بلس، لقينا ان ها هي اش 3 او بلس هي سيغما على المجموع ديال لامدات، يعني موصلات الموليه الايونيه. دونك عندي الحق نخدم بهذه، كما عندي الحق نخدم بهذه. اللي انا علاش غادي نخدم بهذه؟ حيت ديجا عندي طو، وهذا الحساب كامل اللي حسبناه هنايا ديجا محسوب ومحول المول باراليتر، يعني ما غاديش نعاودو نفس الخدمه. دونك هنا غير باش نبسطو على راسنا الخدمه. اذا قلت غادي نخدمو بالعلاقه ديال طو كتساوي تركيز ديال اش 3 او بلس على سي، ومنه يعني تركيز اش 3 او بلس كيساوي طو في سي، يعني طو الا حسبتها والسي عندي. دونك هنا ببساطه غادي نخرج التركيز اللي غنعوضو هنايا. مزيان. اذا هنايا نحسبو هذه الاولى ولا نديرو مباشره باش نعوضو هنايا. الاولى عندي بي اش كيساوي ناقص لوغ ديال طو في سي، نمشي ندير تطبيق اعدادي ناقص لوغ طو 0.022، والسي هي 10 أس ناقص 1 في 10 أس ناقص 2 اللي هي 10 أس ناقص 2 مباشرة. نحسبو هادي ونشوفو شحال تعطينا في الكالكول ديالنا.
دونك قلنا ناقص لوغ ديال 0.022 10 أس ناقص جوج. دونك عطاتني 3.65. دونك نكتبها لكم مزيان. دونك ناقص لوغ ديال 22 0.22 في 10 أس ناقص جوج عطاتني 3.65. دونك البي اش ديالي 3.65. وكيف كنعرفو البي اش راه هو بدون واحد مقدار بدون واحد. انا ساليت مع البي اش ديالي. دابا غنمشيو نشوفو السؤال الخامس اللي هو نجبدو التعبير ديال كا ا والبي كا ا ونستنتجو شكون هو النوع المهيمن. دونك 5.1 تعبير بي كا ا و كا ا. دونك كنا كنعرفو القاعدة اش كتقول لينا. دائما كنحط القاعدة ديالي عاد كنبدا خدام كنطبق فيها. دونك كا ا معروفة انها كتساوي لي التركيز ديالها ديال القاعدة في اش 3 بلس على الحمض. يعني تركيز ديال القاعدة بي في اش 3 بلس على الحمض. هذه القاعدة ديالي. دابا انا غنمشي نطبقها. الا شفتوا معايا في المعادلة اللي خدمنا قبيله ان هذا هو الحمض، هذه القاعدة اش 3 بلس ونخدم مع اساسي. دونك هنايا القاعدة ديالي هي التركيز ديال سي 3 قلنا سي 3 سي 7 باردون اش 5 او 3 موان مضروبة في اش 3 بلس مقسومة على الحمض اللي هو سي 7 اش 6 او 3. مزيان. دونك دابا حنايا هاد التراكيز اللي هنا بيان سور هذا هو هذا. دونك غيولي هنا عندي أس 2. مزيان. يعني تركيز ديال اش 3 او بلس او كاري على سي 7 اش 6 او 3. التركيز قلنا ديالاش ديال اش 3 او بلس ها هو يلا عندي طوف سي. يعني داكشي اللي مطلوب مني انا عندي ها هو طوف سي يعني او كاري، يعني طو او كاري سي او كاري. مزيان. بقى ليا دابا التركيز ديال سي 7 اش 6 او 3. هذا من خلال الجدول الوصفي كيف كنشوفوا ان الا بغيت نجبدو راه كميه الماده ديالو هي سي في ناقص اكس فينال. اذا الا بغيتي التركيز غتقسم كلشي على في، و اكس فينال على في كيف شفنا سابقا راه هي التركيز ديال اش 3 بلس، وبالتالي هنا غادي يخرج لي بدلاله حتى هو اش 3 بلس ونعوض. دونك هادشي غادي نديرو دابا مع الا بغيتي التركيز ديال اش 6 او 3 فهو سي في موان اكس فينال على حتى من الجدول الوصفي. بيان سور هادشي كيبين الاهميه ديال الجدول الوصفي. الا حطيتيه مزيان ما كتلقاش مشكله. دونك هنا قلنا على في هادشي الا فرقتيه غيولي عندك سي موان اكس فينال على في، و اكس فينال على في راه هي اش 3 او بلس، يعني سي موان اش 3 او بلس. وشنو هي اش 3 او بلس؟ هي طوف سي، يعني ولات عندك هي سي موان سي في طو. هادي الا عملتي بها غتعطيك سي عامل واحد ناقص طو. يعني شوفوا معايا انا كيف درت لها، مشيت بشويه بشويه حتى لقيت التركيز. دونك التركيز ها هو ديال اش ديال سي 7 اش 6 او 3 راه هو سي عامل واحد ناقص طو. دونك غنشدو هادي ونعوضوها هنا. شتيها؟ وهادي ديال طو اللي خدمنا بها هنايا طو كتساوي طو في سي. ها هي غنعوض. دونك وبالتالي هنا غتولي عندي طو او كاري سي او كاري على اش على سي واحد موان طو. غادي نختزلو بواحد سي غادي تمشي ما غتبقاش لينا، وغتبقى ليا غير هنايا طو او كاري في سي وحده على واحد ناقص طو. وهنا خرجت كا ا بدلالة
طو و سي اللي كانت مطلوبة مني. أنا نعاود نكتبها هنايا مزيان باش تبان ليكم. دونك عندي كا أ أن كتساوي طو أو كاري سي على واحد ناقص طو. أنا خرجت بدلالة شنو طو و سي اللي كانوا مطلوبين مني. دونك داكشي اللي كانوا مطلوبين مني خرجتو. دابا إلا بغيتي البي كا أ، دونك كلنا كنعرفو أن إلا بغيتي بي كا أ راه هي ناقص لوغ ديال كا أ. القاعدة بيان سور دائما كنمشيو حنا بالقاعدة. دونك شنو قلنا؟ عندي القاعدة ديالي لدينا أن إلا بغيتي بي كا أ أن راها كتساوي ناقص لوغ ديال كا أ أن. يعني هداك الشي اللي خرجتيه دابايا غادي تمشي تعوضو، وبالتالي هنا شنو غيولي عندك؟ إلا بغيتي بي كا أ أن ناقص لوغ، ونكتبو التعبير ديال كا اللي خرجنا هنايا. دونك هاد التعبير هذا غادي نعاودو نكتبوه. يعني غادي تولي عندي هنايا طو أو كاري في سي على واحد ناقص طو. ونمشيو نديرو التطبيق العددي ديالي باش نجبدو بي كا أ أن ناقص لوغ ديال طو قلنا 0.022 أو كاري سي 10 أس ناقص 3 مقسومة على واحد ناقص 0.022. نحسبو هادشي نشوفو شحال غادي يعطينا. دونك هنايا غادي تخرج ليا، غادي نحسبو القيمة ديال ناقص اللوغ، خرجت لي 6.3. دونك 6.3. ثم قالك في الاخر استنتج شكون هو النوع المهيمن في المحلول. دونك باش نستنتجو كنقارنو. دونك لدينا البي اش كيساوي خرجناها قبيله 3.65 والبي كا أ 3.6. إذا دابا عندي هنايا البي اش أصغر من بي كا أ أن، وبالتالي كتكون عندي دائما بي اش صغر من بي كا أ، فالحمض هو النوع المهيمن. الحمض اللي هو C7H6O3 هو النوع المهيمن. دونك بهكدا كنكون ساليت الجزء الاول ديال حمض الساليسيك، وغادي ندوزو دابا الجزء الثاني ديال دراسة العمود النيكل كامديوم.